واحد التونسية غتشوفوا اليوم، واحد التونسية تبارك الله كلها زيت، كلها كلها كلها، ما فيهاش، فيها غير الزيت والعظم. وهاد التونسية. ودغيا كطيب وصغيره، يعني شو تبارك الله، وغيوريها لينا السي عبد الرزاق، هذا فلاح. نعم، وقيلا غادي نغوص منها. شوف الشجرة ديالها تبارك الله قداش، شوف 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 تبارك الله. هذه راه تعطيك واحد جوج قناطر تبارك الله. هذه شحال تعطي تقريبا هذه ديال؟ يعني جوج قناطر، هادي جوج ونص. اللي تعطيك. شوفوا تبارك الله، انتم بلاتي. وما نقدش شي نمشي وحدة سلامة. طيبة. فارسة البيصان ديالها تحتها. في القوطه كتجي واعره. ياك؟ ما رقيقه. خلاش تطلع في الارض. شوفوا الخوت الزيت، شوفوا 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 الزيت، شوف تبارك الله، شوف شحال ديال الزيت فيها، اللهم بارك. هكاك. كلها زيت تبارك كلها زيت. الله، اللهم. علاش تونس متصدره في افريقيا، هي الاولى في تصدير الزيت؟ راه اغلبية كيزرعوا هذه، كيقولوا لها وقيله الذهبيه. ما عرف. شي واحد يصحح لينا في les commentaires. هنا كنقول انا هادي كيقول لك كيقولوا لها التونسيه، كيقولوا لها التونسيه. التونسيه، ما عرف، حنا كنقول لك التونسيه. شحال هذه تقريبا باش ولات هذه الشجره؟ شحال عندها من عام؟ هذه يكون عندها، قول سيدي، مغروسه من 75، قول من، لا، 78. من 78 هي مغروسه هذه الشجره. من 78. تبارك الله. يعني الا بغى يغرس هذا شي فلاح يغرس هذا النوع ديال الشجر، اش من عام تقدر تعطيه الانتاج؟ شتي هذه نعطيك على التصحيح ديالها من وقت مغروسه، هو قول مغروسه في العام ديال الصحراء، فاش مشاو داروا المسيرة في الصحراء. تبارك الله. المهم يعني عندها اكثر من 50 عام هذه. ايوا، المهم راه في هذاك العام فاش مشاو للصحراء المسيره، هذاك العام غرسنا حنا هاد الزيتون. المهم دابا كله ماشي عادي، دابا كله بغيت نسولك عندنا. دابا الا مش تغرس شي فلاح، شحال ديال الوقت باش تولي تعطي الانتاج؟ حسب على 4 سنين و5 سنين تعطيها بحال الزيتون. بحال البلديه. حيت هذه كنغرسوها حنا عود، ما غرسناش حنا كجنا النقلة ديال تاك جنا. عود من فينا. جا عود من واحد الجنان اخر كان عندنا وغرسناها عود هنا وطلعت. تبارك الله. ما اجي تشوفوا الانتاج، شوفوا الزيت، شوفوا الزيت، شوفوا يدي كي دايرة وكتحس بالزيت ديالها زينة تبارك الله. راه تونس متصدره هي الاولى في افريقيا، راه ماشي تبارك الله. وهاد هاد الشجر هذا كيزيد يكبر، مازال يكبر. شوف هنا. ها انت. عندك كاين فرق ما أنت. بين الظل والشمس. اي شجره، اي زيتونه حمراء، حط عليها يدك وبجغها وتشوف. شوف الزيت، شوفوا الزيت، شوفوا تبارك الله، شوفوا اللهم بارك. صراحة كتنصح الفلاحة بهاد. ما نكذبش عليه، داكشي كي نقول له براسو، انا ما نقوليش. انت يا غير تشجيع منك السي عبد الرزاق. باش تنافقوا ولا تكذب عليه. لا ما الله يجازيك راه ما بالخير. جا جزاك الله كل خير. باش نسحوا في هاد اللقطة وهاد الشيء كيفاش يجي هذا شوف. الله يبارك لك السي عبد الرزاق. اللهم امين، ها هو كان. كل عام تبارك الله كذا. وقول لي واش هذه كتصبر الجفاف هذه التونسيه؟ كيفاش؟ لا لا، بحال الزيتون. بحال البلدي. بحال الزيتون. انت هذا طاحت هرس انت. الله يستر لك السي عبد الرزاق، الله يستر لك. هذه البلديه هذه. بلديه. بلديه. بلديه وتهرس لي هاد العودك. طاحت هرس. ها انتم شوفوا البلدية راه مازال ما كاين والو. لا، هذيك مازال. وانا عجبتني التونسية ودي السي عبد الرزاق. التونسية زوينه. عرفتي زيتها راه ما يمكنش راه انا كنقول التونسية زوينة. والله بزاف، راه ما كاينش اللحم كاع ديال الزيتون. هذه. اعطينا قنيطيه واخا. لا لا، هذه ما نصيبش نعطي منها. قنطار. شوف عندي الدراي بيتي من نطحن. من نطحن نعطيك منها شي حاجة تاع الزيت، هي هكا بحال كان. نجيب لك واحد القريعه تذوقني. ندوق، نعطيك 4 اطرا ولا جوج نعطيهم لك. الله يرحم الوالدين. أنا نعطيهم لك حتى عندي انا الدراري. عنده جنان تبارك الله مربي، الله يبارك ليه، دعوا معاه بالخير على حساب العين الخوت. عنده جنان تبارك الله مطلي، من الفلاحة اللي ناجحين في الميدان ديالهم، وكيحاول يجرب. ودابا حاليا فاش جرب هذه ديال تونس بارطاجها معنا وبارطاجها مع الفلاحة. وزيتها زينة الخوت، زيتها تبارك الله عاقد. شوف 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 زيتها اللهم بارك، عاقد عاقد. شي واحد يقول لك ما عاقدش، هذه زيتها عاقد يعني خاسر. كاين بعض الناس كيقول لك راه زيت زيت، لا ما كاينش زيت زيت. هاد الزيت اللي كتشوفوا ديال تونس هي اللي متصدره دابا حاليا افريقيا، هي كتلقاها مكلاسيه واقيلا هي الرابعة ولا ما. شوفوا الزيت، شوفوا الزيت، شوف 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 تبارك الله، شوف شوف خير تبارك الله اللهم بارك. راه كتلقاو الزيت وكتلقاو العظام، شوف ما تلقاوش شي حاجة اللحم راه والو، غير الزيت تبارك الله. السي عبد الرزاق كنشكروك، الله يجازيك بالخير، جزاك الله كل خير على هذه المعلومات اللي عطيتينا والتشجيع اللي شجعتي به الفلاح. بارك الله لك وبارك عليك وفيك. الله يبارك فيك. المهم كنشكروك. الله يبارك فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة.